بحال الصاعقه، نزل علينا كاملين. انا عارفه بلي وليداتها غتجيهم قاصحه، ما ندعيو لهم بالصبر وبالسلوان، وندعيو لها خصوصا بالرحمة والمغفره، ويا ربي تجعل قبرها روض من رياض الجنه، يا رب يا رب يا رب. الناس اللي كيسولوني واش خالتي خديجة هي اللي توفات، عافاكم دعيو معاها بالرحمه، دعيو معاها. السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم قناة سمع اش كاين. هاد الصباح كلشي تاثر بالخبر الصادم اللي نزل كي الصاعقة على جميع المتابعين وجميع المحبين والاصدقاء والناس اللي كيبغيو الغماريين كنزه وماجده وحتى الاخ ديالهم اسامة. الله يرزقهم الصبر وربي يكون معاهم. بزاف ديال اليوتيوبر اللي يعني عندهم علاقة مع ماجدة او لا كنزه او لا الاخ ديالها، كلهم قدموا التعازي ويعني عبروا على الاسف ديالهم ومدى التاثر ديالهم بالوفاة ديال خالتي خديجة. هنا كنشوفوا نواره اللي نزلت post كتقول الله يرحمها يا ربي ويصبر عائلتها، الله اكبر الله اكبر. وايضا نزلت post اخر كتقول فيه انا لله وانا اليه راجعون، البقاء لله. وكاين كذلك كاينه اسماء بيوتي نزلت post على الصفحة ديالها، كاينه صالحه شانيل، وكاينه ايضا ميزة فلوغ اللي كانت هي اول youtubers اللي عنت الخبر الوفاة.